السلام عليكم من جديد. ان شاء الله في هذه الفيديو هذه هي لا سويت ديال لي دو فيديو اللي درنا على لا ميكانيك ولا لا سينيماتيك، لا ميكانيك دو بوان. في لا فيديو الاول شفنا شويه بين لي روبير و لي ريفيرونسيال، وشفنا لو روبير ولا لي كوردوني كارتيزيان. من بعد باغ لا سويت شفنا لي كوردوني سيلندريك اللي كتهم لي موفمون اللي تيكونوا اوتور اللي تيكونوا لي موفمون ديال ان بوين اللي تيكون اوتور ديال واحد لاكس اللي هو فيكس. دابا غنشوفوا وقتاش كنخدموا ما كنقدروش نخدموا باللين كارتيزيان ني سيلندريك، ولا كنلجؤوا ولا كنلتجؤوا لواحد لي كوردوني اللي هما سفيريك. بيان سور كما قلنا كاع لي موفمون اللي كاينين كنقدروا نخدموا سوا بكارتيزيان سوا بسيلندريك سوا بسفيريك، مي ليدي اللي بغيت نقول هو كنقدروا في اي موفمون كما كان نخدموا بكارتيزيان الا بغينا، ولا نخدموا بسيلندريك ولا نخدموا بسفيريك. هذاك تيبقى لو شوا ديالنا. مي كاين واحد الحاجه سميتها كنقلبوا على الساهله، كنقلبوا على ليتود اللي غتجينا ساهله ولي بلو براتيك اللي ما غتعذبناش بزاف في الكالكول. هذا هو الغرض علاش كاين بلوزيور روبير، يعني ما اكتفيناش غير بالكارتيزيان، كاين سيلندريك وكاين سفيريك. دونك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا امتى كنخدموا لي كوردوني سفيريك. دونك quatrièmement coordonnées et base sphérique. Lorsque le point M fait un mouvement de révolution autour d'un axe, autour d'un point fixe O, on utilise la base sphérique اللي هي ER, Eθ, Eφ. يعني des fois ما تيكونش عندنا غير ان موفمون ديال روتاسيون autour d'un axe. des fois تيكون دي موفمون تيكون روتاسيون autour d'un axe، من بعد تيكون روتاسيون autour d'un autre axe شويه تيكون مختلف، يعني كيكون موفمون شويه مختلف. دونك مثلا عندنا هنا واحد البوان فيكس او، وعندنا واحد الموفمون مثلا روتاسيون دكا شويه ترانسلاسيون شويه روتاسيون، يعني تكون مخربق واحد الموفمون تيكون مخربق، مي سكون ابل واحد الموفمون ريفولوسيونيل اوتور ديال واحد لو بوين او. يعني هذاك الموفمون ما عندوش واحد لاكس كيحترمو، يعني كنقدروا غير بواحد البوين او هو اللي كيقدر يدور عليه ولا يدور بحال هكا مثلا، ولا سكون ابل واحد الموفمون ريفولوسيونيل autour d'un point. On ne parle pas ici d'un axe, on parle d'un point. Dans ce cas-là, on ne peut ni travailler ni avec les coordonnées cartésiens, ni avec les coordonnées cylindriques. Ici, on travaille avec ce qu'on appelle la base sphérique, les ER, Eθ, Eφ. Entre parenthèses, je vais cylindrique ER, Eθ, Ez. في des facultés كيقدروا يسميوهم Eφ ولا Eθ, Ez. دونك هادشي ça dépend البروف اللي قراك، ça dépend الكور اللي قراك، مي الكور راه هو هذا. بالنسبه للتسميه كتبقى كل بروف وكيفاش كيسميوه. انا بالنسبه للسيلندريك سميناهم ER, Eθ, Ez. هنا في السفيريك كنسميوهم عندك ER, Eθ, Eφ. اللي كيهم هو شنو كيعني هاد ER و Eθ و Eφ، ما كيهمش التسميه ديالو. اوكي، دونك نتوما تعرفوا على هاد لاباز هادي. دونك هاد ER هذا راه ماشي بحال هذاك اللي عرفنا في السيلندريك. اللي عرفنا في السيلندريك كان مختلف، هذا واحد ER جديد Eθ جديد و Eφ هذا بيان سور جديد ما عمرنا شفناه. دونك هنا نعرفوا ER tel que ER كتساوي OM sur la norme ديال OM اللي هي OM sur R. la norme سميناها R. avec R كتساوي la norme ديال OM، donc OM كتساوي la norme ديالو portée par ER. هنايا باش نفهمو مزيان ونركزوا معايا مزيان، حيتاش خاصك شويه الخيال ديالك تحركو شويه باش يفهم هاد لي كوردوني هادو ولا هاد لاباز هادي، حيتاش سي ان بو كومبليكي مي سي تري سامبل اون فيت. الا فهمتي الكونسيبت وفهمتيها في الدقه الاولى ولا ما فهمتيهاش وبقى في الفيديو وعاود هاد لابارتي، حيتاش سي تري امبورطون. وهاد لابارتي هادي الا فهمتيها دابا ان شاء الله من بعد عمرك تلقى مشكل في هادشي ديال لي كوردوني، ولا فين ما تلقى حتى شي مشكل في هادشي هذا ديال هاد الكالكول هذا ديال لي كوردوني سفيريك وحتى السيلندر. وغير اونتر بارونتيز اونكور اون اوتر فوا، هاد الحساب اللي غنديرو سوا في السيلندريك سوا في السفيريك راه غينفعكم من بعد حوايج اخرين مثلا في الالكترومغناطيزم، في بزاف ديال الحوايج من بعد. دونك عافاكم ركزوا معايا بزاف في هادشي. ما فهمتوش شي حاجه وقفوا الفيديو وعاودوه،
ما فهمتوش عاوتاني خليو لي ان كومونتير كتشرحوا لي الحاجه اللي كتطرحوا فيها السؤال اللي ما فهمتوش، وانا ان شاء الله غادي نجاوب على كاع لي كومونتير ان شاء الله. المهم نبداو دابا، ركزوا معايا عافاكم مزيان باسكو سي تري امبورطون هاد لا بارتي هادي. هنايا عندنا الغوبير ديالنا اكس ايكغيك زد ترونكيل كلشي مزيان. هنايا عندنا واحد لو بوين ام، عندنا واحد لو بوين ام في لاسباس. اوكي، عندنا واحد لو بوين ام هنايا في لاسباس. هاد البوين ام هذا هو اللي كيدير لنا الموفمون، هو اللي تيخربق علينا. هنا عندنا البوين او، يعني كيدير واحد الموفمون ريفولوسيونيل كما قلنا هنايا، يعني ما كيحترمش لنا واحد لاكس. اوكي، دونك حنايا هاد او ار هذا كيفاش كنعرفوه؟ كنشدو من البوين او كنشوفو في ام، وكان هنا كنخرجو او ار هنايا. هذا سي ان فيكتور يونيتير عنده لا نورم واحد، وهو غادي في نفس الاتجاه ديال الفيكتور او ام النيشان. اوكي، هذه المسافه هذه هي اللي كنسميوها ار، هذه هي لا نورم ديال او ام، هي هذه وبورتي باغ اش باغ او ار باغ لو فيكتور او ار. داكشي علاش هنا عندنا او ام كيساوي ار بورتي باغ او ار. سي تري سامبل. مي الخدمه فين كاينه؟ الخدمه كاينه في هنا او تيتا او في. كيفاش كنلقاوهم؟ او تيتا ساهل، او تيتا سيدي تيقول لك هو هذاك اللي هابط بحال هكا و بيربونديكولار، ما فيها حتى شي حاجه. دونك اون فوا كتعرف او ار هذاك اللي هابط بحال هكا و بيربونديكولار، انا ندير واحد سميتو هو او تيتا. مزيان، حتى لهنا ما كاينش مشكل. بقى لينا او في طبعا. ديجا بعدا هاد الاتجاه هذا كيكون لينا واحد تيتا مع زد، واحد تيتا هنايا. يعني الا كان هذا هو، الا جينا هنا لدو دي خاطر هي 3 دي، الا جينا لدو دي عندك ايكغيك هو هذا، زد هو هذا، او ام هنا عندنا البوان او ام هو هذا، عندك او اف طالع بحال هكا، او تيتا بحال هكا. باردون، هنا ماشي تيتا ما كايناش هنايا، مي بلوتو كاينه هنايا. تيتا كاينه بين هاد لاكس هذا وهاد لاكس، بيناتهم تيتا. اوكي، وعندنا او تيتا هي هادي. او في كيفاش كتعرف؟ دونك هنا عندنا لقينا او ار او تيتا. او في هو او ار فيكتوريال او تيتا، هو عمودي على هذا لو بلون هذا وداخل يعني بواحد لا فاصون بلي او ار فيكتوريال او تيتا كيعطينا او في داخل. كنرمزو الفيكتور داخل بهذا، وكنرمزو الفيكتور خارج بهذا. اش داخل مثلا عندنا مثلا واحد الفيكتور بحال هكا، فيكتور الا شفتيه من هنا داخل كتشوف كروه اللي هي هذه داخل هنا اونطرون. وفاش تيكون الفيكتور سورتو من لو بلون تيبان لك هنا السهم، كيبان لك النقطه هنايا سورتو. هادي غير اونتر بارونتيز. دونك هنايا او في داخل او ار فيكتوريال او تيتا كيدخل او في كنا بيربونديكولار لهاد لو بلون. مزيان، هنايا او في هنايا قلنا او ار فيكتوريال او تيتا او في هنا معنا 3 دي نقدروا نديرو ليه بحال هكا. هذا راه داخل نورمالمون راه بيربونديكولار. ما عرفتش بانت لكم مزيان ولا لا. الا ما فهمتوش شي حاجه وقفوا الفيديو عاودوا لا بارتي اللي شرحت وان شاء الله غتفهموا. سي تري سامبل. هنا كنهضروا 2 دي نقدروا لو بلون كنا داخل في لو بلون، هنا 3 دي نقدروا نميلوه واحد شويه باش يبان او في. اوكي، دابا نجيو نفهموا شنو واقع في هذاك او في باش نوضحوا مزيان هذاك الفيكتور او في. هنايا قلنا عندنا هنا واحد الاسقاط ديال البوان ان في هاد لا باز هادي اكس ايكغيك غنسميه اش. اوكي، الا جينا هاد لا باز هادي نشوفوها من الفوق، نشوفو حنا اكس ايكغيك. عندنا هنايا البوان او، هاد البوان او هذا من لو بوان او حتى لاش غيخرج هنا بواحد فيكتور غنسميه او. هاد الفيكتور هذا او لي بيربونديكولار ديالو هو او في. ساهله. وهاد او هذا كيكون لينا واحد لونغل في مع او تو سامبلومون.